السلام عليكم. سامسونج تكشف سر البطارية القوي والخرافي والأطول في جالاكسي الاي 57 والاي 37. كل هذا وأكثر سوف تشاهدونه إن شاء الله بتفاصيل في هذا الفيديو. دعمكم بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر لايك فضلا وليس أمرا، وتابع الفيديو حتى النهاية. تواصل سامسونج تعزيز حضورها في الفئة المتوسطة من خلال التركيز على نقطة أصبحت من أهم عوامل الشراء لدى المستخدمين: عمر البطارية. ومع هاتفي الجالاكسي A57 5G والاي 37 5G تتبنى سامسونج فلسفة مختلفة تعتمد على إدارة الطاقة الذكية بدلا من الاكتفاء بتقديم بطاريات أكبر فقط. الفكرة الأساسية هنا لا تتعلق بسعة البطارية وحدها، بل بكيفية استهلاك الطاقة وتوزيعها بشكل متوازن أثناء الاستخدام اليومي. البطارية ليست مجرد رقم، رغم أن العديد من الشركات تركز على الأرقام الكبيرة في سعة البطارية. تؤكد سامسونج أن التجربة الفعلية تعتمد على الكفاءة أكثر من الحجم. الهاتفان يعتمدان على منظومة متكاملة لإدارة الطاقة تشمل تقنيات إدارة التطبيقات بالخلفية، ضبط معدل تحديث الشاشة ديناميكيا، تقليل استهلاك التطبيقات غير المستخدمة، تحسين توزيع الطاقة حسب نمط الاستخدام. الهدف هنا هو جعل استهلاك البطارية أكثر استقرارا وتوقعا طوال اليوم. الجالاكسي A57 5G أداء ثابت واستهلاك متوازن. يأتي هاتف سامسونج جالاكسي A57 5G ببطارية بسعة 5000 ملي أمبير، ويعتمد على معالج إكسينوس 1680 المبني بدقة تصنيع 4 نانومتر. هذا الدمج يمنح الهاتف قدرة أفضل على الحفاظ على الأداء دون استنزاف سريع للطاقة. سامسونج تؤكد أن الهاتف يقدم أداء ثابت تحت الضغط، استهلاك متوازي للطاقة، حرارة أقل أثناء الاستخدام المكثف، شحن سريع بقدرة 45 واط. الهاتف يدعم شحن سريع بقوة 45 واط، ما يتيح إعادة شحن البطارية بسرعة مناسبة دون التأثير السلبي على عمر البطارية على المدى الطويل. وتركز سامسونج هنا على التوازن بين سرعة الشحن والحفاظ على استقرار الحرارة أثناء الشحن. تقنيات ذكية لتحسين البطارية أيضا. الهاتفان يعتمدان على مجموعة تقنيات برمجية داخل النظام لتحسين عمر البطارية، أبرزها Adaptive Display تقوم بتغيير معدل تحديث الشاشة تلقائيا حسب نوع المحتوى لتقليل الاستهلاك. Adaptive Battery تتعلم من استخدامك اليومي وتمنح الأولوية للتطبيقات المهمة. Deep Sleep Engine تقلل نشاط التطبيقات غير المستخدمة وتحد من استهلاكها للطاقة بالخلفية. تجربة ألعاب أكثر استقرارا. في الألعاب تعتمد سامسونج على استقرار الأداء بدلا من رفع الأداء بشكل مؤقت ثم الانخفاض لاحقا، وهذا يعني استقرار معدل الإطارات، حرارة أقل، استهلاك طاقة أكثر توازنا، جلسات لعب أطول، وهو ما يجعل الهاتف مناسبا للاستخدام المكثف والألعاب. الكاميرا دون استنزاف مفرط للطاقة. سامسونج أشارت أيضا إلى أن منظومة التصوير في الجالاكسي A57 5G مصممة لتقديم جلسات تصوير طويلة دون استنزاف كبير للطاقة، ويعود ذلك إلى إدارة حرارية محسنة، غرفة تبريد بخارية أكبر، استقرار الأداء أثناء تصوير الفيديو. الجالاكسي A37 5G نفس الفكرة بسعر أقل. أما الجالاكسي الاي 37 5G فيتبنى نفس فلسفة البطارية الذكية ولكن ضمن فئة سعرية أقل، ويأتي أيضا مع بطارية بسعة 5000 ملي أمبير، تحسينات إدارة الطاقة نفسها، تجربة استهلاك متوازنة. سامسونج استهدفت هنا المستخدمين الذين يريدون بطارية قوية دون دفع مبلغ أكبر. عمر أطول للبطارية. أحد الجوانب المهمة التي ركزت عليها سامسونج هو عمر البطارية على المدى الطويل، وتشير الشركة إلى أن البطارية مصممة لتحمل حتى 1200 دورة شحن، وهو رقم جيد يعكس تركيز الشركة على الحفاظ على كفاءة البطارية مع مرور الوقت. الخلاصة: مع الجالاكسي A57 5G والجالاكسي A37 5G تحاول سامسونج تغيير مفهوم البطارية لدى المستخدمين. بدلا من التركيز فقط على السعة، تقدم الشركة تجربة قائمة على
آمنة، استهلاك ذكي للطاقة، أداء ثابت، حرارة أقل، عمر أطول للبطارية، شحن سريع ومتوازن. وهذا قد يجعل الهاتفين من الخيارات القوية في الفئة المتوسطة، خصوصا للمستخدمين الذين يعتمدون على هواتفهم لساعات طويلة يوميا. ما رأيكم أصدقائي في عمر البطارية وهذه الأسرار الرائعة لبطاريات الجالكسي A57 والA37؟ شاركونا عبر التعليقات، ولا تنسوا دعم القناة. دمتم سالمين، أحبكم، مع السلامة.